السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نبداو ان شاء الله الدرس ديال اللونغاج سي. في هذا الفيديو غادي يكون كاع الانيسياسيون ديال هذا اللونغاج هذا. اذا غير واحد النصيحة، يعني الا كنتي مبتدئ في البروغراماسيون، اول حاجة تنصحك بها انك تبدا بالالغوريثم. هو واحد اللونغاج هيومين بشري، صافي. علاش؟ باش تعود على البروغراماسيون، تعود تكري لي بروجي، تعود طيح في المشاكل، تعود تلقى الحلول، صافي. يعني غتضيع وقتك فاش في الالغوريثم، يعني غتكري لي بروجي اكسيتيرا، تشوف ستركتور ديال الالغوريثم الى غير ذلك، باش تضيع فيها الوقت. باش الا لجأتي مثلا شي لونغاج مثلا سي سي بلس بلس بايثون اكسيتيرا، يعني غدير ديجا طحتي في مشاكل مع الالغوريثم. فاش جيت تكودي تيجيك هادشي ساهل، صافي. اذا غتبدا بالالغوريثم هو الاول، واضح؟ اشنو تيبقى لك الا فهمتي مزيان الالغوريثم؟ تيبقى لك غير الترجمه. الالغوريثم تيكون ستيلو ورقه، صافي مزيان. لي لونغاج الاخرين تيبقى لهم الترجمه ديالهم، كل لونغاج والطريقه ديال الكتابه ديالهم، صافي. والنصيحه اخرى، فاش تسالي ان شاء الله الالغوريثم بدا بالسي، لحقاش كاع لي لونغاج تيشبهوا للسي، يعني السي هو لا باز. فاش تبقى تترجم في لي ماشين، السي هو لا باز. اذا غندو على بركه الله ان شاء الله لونغاج سي. اذا لونغاج سي هو واحد البروغرام اون لونغاج ماشين، يعني ما كان لا ستيلو ولا ورقه، يعني يمكن لك تكودي، صافي. وفين تتكودي وفين تكتب الكود ديجا في الفيديو السابق فاش في كود بلوكس. والتيب ديالو هو بروغراماسيون بروسيدورال، لحقاش في لي لونغاج عندنا 3 تيب. كاين 3 كاين بروميير اللي هو هيومين، اللي هو الالغوريثم. كاين عندنا بروسيدورال اللي بحال سي بلس بلس، وكاين اوبجي اللي بحال جافا سي شارب اكسيتيرا. اذا دابا غنمشيو ان شاء الله لي نوسيون دو باز. يعني اول حاجه فاش تانستالي كود بلوكس تتبان لك هذه في الكود ديالنا ديز انكلود ستوديوم بوان اش. اشنو قلنا على هذه بيبليوتيك، واحد الخزينه، صافي. اشنو فيها بليزيور ديمون عامره باش بالكلمات. نفترض مثلا كتبتي طابيتي في الكود سالي، وكاينه سالي كاينه في ستوديو بوان اش، يعني ماش يعطيك ايرور في كود بلوكس. جاب الله ما كايناش، غايقولك هادي راه ما عنديش، غيسطر عليك غايقولك هادي ما كايناش ايرور، صافي واضح. هذا هو الضوء تاع البيبليوتيك، تيكونوا فيهم تاع واحد لي موكلي تيعاونونا على الكودين. اشنو تيجي من بعد؟ خصك ضروري تعرف هادي ضروري، هاد بوين فيرغول، هادي كلشي بوين فيرغول. لي لونغاج بوين فيرغول ضروريه، يعني اون فوا تسالي شي كود في سطر وبغيت ترجع تكتب شي كود اخر ما تنساليش عافاك الله يعطيك الخير، هادي بوين فيرغول ضروريه. من بعد انكلود لي بيبليوتيك تيجي واحد الفونكسيون مان برينسيبال، صافي. مان اونتر بارونتيز، صافي. تيكون عندنا واحد لي زاكولاد، اكولاد اوفير اكولاد فيرمي، تتسمى فونكسيون برينسيبال. تتكون اون فوا تدير الاوفيرتور ديال كود بلوكس تطلع لك، يعني ما تمسحهاش، صافي مزيان.
وفهاد الفونكسيون برينسيبال هي داكشي اللي كاين في وسطها هو اللي تيبان لينا في التيرمينال الكحله ديالنا. كاين هاد الموكلي هادي عاوتاني برانت كاينه في البيبليوتيك تاع ستوديو بوان اش. صافي مزيان. اشنو تنقصدو بها؟ سيتادير اكري، كتب ليا ستركتور ديالها هكا تتكون برانت اونتر بارونتيز واحد التوفيات. دوك لي بوين تما كيفاش نكتبو؟ مثلا قال لك كتب لي واحد لو تيتر لا سوم دوكا دوكا دا، غادي تكتبو تمايا صافي، ولكن ما بين هاك التويشيات صافي. ما تنساش بوين فيرغول. كاينه واحد الموكله اخرى سميتها سكانر، ستادير لير، يعني مثلا ديكلاريتي بواحد فاريابل ولا واحد كونستون 10 مثلا وبغيت تقرا ديك 10، يعني خصك تستعمل هاد الموكلي سميتها سكان، وحتى هي كذلك كاينه في بيبليوتيك ستوديو بوان اش. ولا ستركتور ديالها هي هكا، نديرو سكان بين قوسين تويشيات صافي. ما تنساوهمش بروسونتاج ديك دي تختلف على حسب الديكلاراسيون ديال هذاك الشيء درتي، اما تيكون دي اما اف اما سي. غادي نقول لكم علاش صافي مزيان. تدير فيرغول وتدير داك الدولار، ما تنسايليش الدولار، داك الشيء داك الحرف اللي ديكلاريتي به تديرو في هذيك لي بوين تمايا، تتسد القوس او بوين فيرغول ما تنساش. دابا غنشوفو الديكلاراسيون ديالنا. الديكلاراسيون يقدر يكون كونستون يعني عدد ثابت 10 16 17 المهم اعداد حقيقيه صافي. فاريابل يعني مجهول، اكس ايكغيك ام جي اللي بغيتي تسميه، لي شين دو كاركتير صافي، حروف. هادو هما الديكلاراسيون اللي تيكونوا عندنا. انت يعني الا بغيت ديكلا واحد العدد صحيح طبيعي تتكون انت صافي مزيان. وفي الا بغيت تعيط له في السكان تدير بروسونتاج دي. فلوت يعني عدد بالفاصله فيرغول صافي مزيان. وإلا بغيت تعيط له في السكانف ديالنا خصك دير بروسونتاج اف. شار يعني كاركتير صافي، غير تتكون هي مينيسكول. راه هادشي اللي كتبت كاع كامل كاين في ستوديو بوان اش. راه اون فوا تتبدا غير بالحروف الاولى، مثلا شار تتكتب سي اش تيكمل لك ستوديو بوان اش، لحقاش تيكمل لك الكود بلوكس، لحقاش هاد اللومو هادي كاينه في هاد البيبليوتيك. وقلنا الا بغيت تعيط الكاركتير في سكانف تدير بروسونتاج سي. لي زوبيراسيون اللي عندنا ضروري تيكون عندنا لا سوم، لا ديفيرونس، لو برودوي، لا ديفيزيون صافي، هادو هما الاولى. ولو بروسونتاج تنقصدو به لو ريست الباقي. بي او دبليو تنقصدو به الاس. ا بي سي تنقصدو به ا بي اس عفوا تنقصدو به القيمه المطلقه. خط ونجمه تنقصدو به كومونتير، يعني بيدير مثلا شي عنوان في كود بلوكس ولكن ما تيبانلكش في التيرمينال ديالنا. مثلا بغيت تقول المرحله الاولانيه ليطاب 1 اش تندير يعني، ولكن ها الا كتبتي هادشي ما داخلش في الكود، تيبان بحال كومونتير صافي. الا بغيت تكومونتي شي حاجه تدير خط اش نجمه ياك، ونفس القضيه فاش تسالي تتسداش نجمه خط. سلاش ان تقصدوا بها الروتور على لين صافي، بغيت ترجع للسطر. مثلا كتبتي واحد العنوان صافي مزيان، كتبتي عنوان مثلا صالي سلاش ان ترجع للسطر ياك، عاوتاني ندير مثلا برانت ياك بونجور سلاش ان باش يرجعك للسطر. ما يكتبوش ليك لي مو في نفس السطر. سلاش ان يعني خصك ترجع ليا للسطر. اذا هكا تيتعطينا البروغرام ديالنا، هكا تيكون في كود بلوكس. قلنا الا كان عندك سلاش نجمه سلاش تتسمى كومونتير، يعني ما داخلش في الكود، غير عباره عن عنوان تيتر في الكود ديالنا باش مابقاش تلف. ضروري زوين هذا. قلنا ديك اللي بخضر دائما ديسك انكليز ستوديو بوان اش تتسمى اش انكليزيو دو لا بيبليوتيك. بيبليوتيك ضروري تكون هي. انت اكس بوين فيرغول تسمى ديكلاراسيون واحد الفاريابل. ها كيفاش نديكلاريو انت اكس صافي مزيان واضح. ولا دير فلوت اكس بوين فيرغول، ولا دير شار اكس بوين فيرغول اكسيتيرا.
غير في الشهر تدير لهم مثلا بغيت ديكلاري باكس تدير ابوستروف اكس ابوستروف. لي فيديو الجايين ان شاء الله غنطرقوا لهاد تاع الشهر. اكس تساوي 10 بوان فيرغول تتسماش انيسياسيون. صافي البدايه هاد اكس هادي تتبدا مثلا ب 10. مزيان كيفاش غنديكلاريو. و برانت اونتر التويشيات لي زامي لا ناتور تتسماش هذا فونكسيون برانت. هادي باش تافيش لنا فاش في التيرمينال الكحله، عباره عن واحد لو تيتر، عباره عن عنوان. لي زاكولاد يعني الديبي ديال البروغرام ولا الفان ديال البروغرام ديالنا. وهادشي كامل تيتسمى ليا من المال لتحت تيتسمى بلوك. واضح تيتسمى ليا بلوك. اذا غندوزو لي زوبيراسيون كما قلت لكم. بلس هي الاديسيون، موان سوستراكسيون، صافي كلشي تيعرف هادشي. بوان كيفاش نديرو مولتيبليكاسيون، سلاش ديفيزيون، و لو بروسونتاج تيتسمى موديلو. غندوزو واحد القضيه ياك، هادو خصكم تعقلوا لهم مزيان. الا لقيتي مثلا اكس ايكالا اي بلس بلس، اش نقصدو بها؟ راه اكس في البدايه ديالنا تساوي اي، واضح؟ ومن بعد هذيك اي تتزاد، يعني اي تساوي اي بلس ان. في البدايه اكس تساوي اي، ولكن اي اشنو تتزاد. هادشي غادي غنشوفوهم في لي بوكل. هنا لا، العكس، اكس تساوي بلس بلس اي. اش نقصدو به؟ اي في الاول اي خصك تزيد لها بواحد، عاد تافكتي لها الاكس. لا ميم شوز الا كان عندنا موان اكس تساوي اي موان موان. اش نقصدو به؟ اكس تساوي في الاول راه اكس تساوي اي، ولكن اي راه تيتنقص بواحد. هنا لا، اكس تساوي موان موان اي. اش نقصدو به؟ في الاول خص هذيك اي خص ينقص بواحد، عاد تافكتيه لاش الاكس. مثلا نعطيكم مثلا اكس، المهم نديكلاو بان اي تساوي جوج، اكس تساوي اي بلس بلس. يعني اش غنديرو؟ غنديرو اكس تساوي جوج، ولكن اي راه تتزاد حتى الدرة الاولى، عاد الدرة الجاية في البوكل الجاي عادي يتزاد ليك. اما الا درنا اكس تساوي بلس بلس اي، لا، خصك دير اي تساوي جوج زائد واحد اللي هي 3. اذا اكس حيساوي ليا 3. هادو كذلك خصك تعقلوا ليهم. الا كانت عندك بلس ايكال، اش نقصدو بها؟ اكزومبل مثلا اكس بلس تساوي 5، اش نقصدو به؟ اكس يساوي اكس بلس 5. موان ايكال، اش نقصدو به؟ اكس يساوي اكس ناقص 5. ردوا معايا البال. صافي الا كان عندك بحال هكا نجمع ايكال، اذا اكس نجمع تساوي 5 مثلا، راه اكس تساوي اكس نجمع نضربها 5. يعني النجمه تقصدو بها الضرب. عقل عليها مزيان. صافي واضح. اذا راه باين. الا كان عندك مثلا سلاش ايكال، اش نقصدو به؟ اكس مثلا اكس سلاش تساوي 5، راه اكس تساوي اكس مقسوم على 5. وكذلك البروسونتاج، اكس بروسونتاج تساوي اكس، اذا اكس تساوي اكس بروسونتاج 5. اكزومبل مثلا نعتبروا ان ديكلارينا بواحد دو زونتيي اكس و يكريك، ان اكس تساوي 3 و يكريك تساوي 5. اذا اكس بلس اكس بلس تساوي 5، راه شحال تساوي ليا اكس في الاخر؟ تساوي شحال؟ 8. علاش؟ غادي نستعملو القاعده اللي قلنا، غنديرو اكس تساوي اكس زائد اش
5. وشحال هي شحال بدا كرا بإكس؟ هي 3. إذا 3 زائد 5 تعطينا 8. مثلا هنا إكس موان إيكال 7. واضح؟ إذا اش نديرو؟ إكس تساوي إكس موان اش؟ شحال؟ آخر عدد اللي أفيكتيناه لاخر إكس شحال هو؟ 8. يعني غدير اش؟ 8 ناقص 7 تساوي لي شحال؟ 1. المهم هادشي غنطرقولو من بعدها باش إلا شفتو بهاد ستريكتور هادي عرفتو شنو نقصدو بها. مثلا إكريك نجمة تساوي 2. إذا اش نديرو؟ إكريك تساوي إكريك مضروبة فاش؟ في 2. وشحال هي إكريك؟ شحال ذكرنا بها؟ 5. 5 في 2 هي 10. مثلا هنا إكريك ديفيزور إيكال 4. إذا اش نديرو؟ إكريك مقسوم على 4 مقسوم على مقسوم على 4 تعطينا 2. هادو لي زوبيراسيون إلا لقيتو انفيريور هاديك الاخرى هاديك الفوقانية راه سوبيريور، لقيتو سوبيريور إيكال انفيريور هادو ديجا راه كلشي عارفهم. 2 نتا يساوي تتسمى إيكال، إلا عندك علامة الجو يساوي تسمى ديفيرون، يعني هذاك راه مداخلش. إذا باش نفهمو هادشي اللي قلنا من بعد غنديرو واحد لي زيكزارسيس صافي، واحد دو زيكزارسيس غير البداية ديال صافي واضح. إذا l'exercice اللي شنو قالنا؟ قالك écris un programme C qui permet d'afficher le message suivant: les amis de la nature. إذا السوليسيون ديالنا كيفاش تكون؟ يعني ضروري تكون عندنا بيبليوتيك انكلود صافي. لي بيبليوتيك كي تيكونوا int man شحال لاكولات ديالنا print بين قوسين كتويشات لي زامي دو لا ناتور نرجعو للسطر نسدو